امس نزلت سؤال بال story وقلت: ليش رواد الفضاء بداخل محطة الفضاء الدولية يطيرون مو ثابتين بقاع المحطة؟ نسبة 95% من الأجوبة قالوا انعدام الجاذبية، الباقين قالوا أكسجين ماكو، واحد يقول لي ضغط جوي ماكو، وإلى آخره. يمكن واحد أو اثنين جاوب. الجواب أنه محطة الفضاء الدولية هي بسقوط حر دائمي نحو الأرض، فمن تسقط بسقوط حر دائمي تعجيلها صفر. هذا التعجيل يخلي أي شيء بداخلها هو يطير مو ثابت. مثال، أنت اليوم صاعد بمصعد كهربائي بالطابق العاشر وفلت بيك المصعد باتجاه الأرض بسقوط حر. أنت بداخل المصعد ما راح تثبت بقاع المصعد، وإنما راح تطير إلى أن توصل للأرض وتهبط بها. ليش؟ لأن المصعد سقط بسقوط حر فامتلك تعجيل صفر، فصار حاله حال محطة الفضاء الدولية. اثنين، محطة الفضاء الدولية تبعد عن الأرض 400 كيلومتر، فهي تمتلك جاذبية.